السلام عليكم أعزائي متابعي قناة Know and Grow، ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد اللي غنخصوه للبرنامج الإكسل وضبط بعض التقنيات وحيل هذا البرنامج. علاش الإكسل؟ Pourquoi on a choisi l'Excel؟ بصراحة الإكسل أصبح برنامج غير مستغنى عنه بتاتا في ميدان العمل، ويمكن يعمل الفرق ما بين زوج ديال المتباريين في ميدان العمل. كيوقع الاختيار ديالنا على هذا المتباري وما كيوقعش على متباري اخر. علاش؟ لان هذا المتباري كيضبط برنامج الاكسل والمتباري الاخر ما كيضبطش برنامج الاكسل. برنامج الاكسل اصبح يشتغل به العديد في ميدان التجاره، لو كوميرس، المحاسبه، لا كونطابيليتي، تحليل البيانات، لاناليز دوني. دونك اصبح برنامج غير مستغنى عنه بتاتا في الحياه العمليه. الحصة ديال اليوم غتمكننا أننا نضبطوا بعض تقنيات وحيل هذا البرنامج، بما فيها تقنيات لا سوم، لا موين، لا فورميل سي، لا فورميل ريشيرش في، لا ميزون فورم، اكسيتيرا. دونك لضبط هذه التقنيات والحيل غادي نشتغلوا اليوم على تمرين اللي كيشتمل على العديد من هذه الحيل والتقنيات. دونك على بركة الله نبداو التمرين ديالنا. Donc, on dispose d'un tableau qui se compose de plusieurs données. عندنا la colonne الأولى مخصصة les matricules، la colonne الثانية مخصصة les vendeurs، la colonne الثالثة مخصصة المبيعات اللي حققها كل بائع في شهر جانفي، المبيعات اللي حققها كل بائع في شهر فيفري، والمبيعات اللي حققها كل بائع في شهر مارس. دونك أول حاجة مطلوب منا وهي نحسبو مجموع المبيعات، le total des ventes réalisées par chaque vendeur pendant le premier trimestre. يعني شحال حقق كل بائع من المبيعات في 3 أشهر الأولى، يعني جانفي فيفري مارس. دونك لحساب المجموع دونك كنستعملو لا فورمول سوم. دونك كنجيو في المكان اللي بغينا نحسبو فيه المجموع، أي فورمول كتبدا بالرمز تساوي، كنكتبو تساوي سوم، كتظهر لنا في الأعلى. دوبل كليك على لا فورمول سوم و كنسيليكسيونيو لي دوني اللي بغينا نعملو لهم المجموع. حنا بغينا المجموع ديال المبيعات ما بين شهر جانفي فيفري اي مارس، وكنسدو القوس ديالنا وكنعملو اونطري، وبهذا كنكونو حسبنا المجموع اللي حقق لو فوندور قادر بالنسبة لشهر فيفري مارس اي فيفري جانفي اي مارس. دونك نسخ نفس الطريقة، il suffit de positionner le curseur en bas de la cellule, cliquer et glisser. وبهذا غنكونو حسبنا المجموع ديال المبيعات اللي حققها كل فوندور. ثاني تقنية اللي غنشوفو وهي حساب لا موين، متوسط المبيعات. دونك لحساب متوسط المبيعات بنفس الطريقة، أي فورمول كتبدا بلو سين تساوي كنكتبو تساوي، كنستعملو لا فورمول موين، كنكتبو موين كيف ما كتشوفو على الشاشة، كتظهر لنا في أعلى ديال الشاشة. دوبل كليك عليها وكنعزل وكنسيليكسيونيو لي دوني اللي بغينا نحسبو ليهم المتوسط ديالهم. حنا بغينا نحسبو المتوسط ديال المبيعات ما بين شهر
يناير وشهر مارس. دونك غادي نسيليكسيونيو من جونفيي حتى مارس وكنسدو القوس ديالنا. بنفس الطريقة لنسخ نفس التقنية on positionne le curseur en bas, cliquez et glissez. وبهذه الطريقة غنكونو حسبنا la moyenne des ventes pour tous les vendeurs. دونك أول حاجة غادي نبداو بها من بعد ما عمرنا هاد لي دوني هادو وهي utiliser le symbole monétaire. كيف ما كتعرفوا كل دولة عندها لو سامبول مونيتير ديالنا. دونك بما أننا حنا خدامين هنايا لو ديغام ماروكان دونك بغينا هاد لي مونطون اللي عندنا هنا كلهم يكونوا اكسبريمي اون ديغام مونيتير، يبان قدامهم لو سامبول مونيتير ديال الدرهم اللي هو الماد. دونك باش نحققوا هادشي كنسيليكسيونيو جميع لي دوني اللي عندنا اللي بغينا يبان قدامهم لو سامبول مونيتير. فوتر اتونسيون سيل فو بلي بهذا الشكل هذا اون لي زا سيليكسيوني. دوبل كليك في الوسط كنعزلو فورما دو سيلول وكنمشيو كيف ما كتلاحظوا لا كاتيجوري وكنعزلو مونيتير. على اليمين ديالنا كيبان لينا لو سامبول، هنايا كاين الاورو دونك كنعزلو لو ديغام ماد. دونك جو كليك سور لا لتر ام باش كنلقى ماد كنسيليكسيونيها اي جو في اونطري. دونك كيف ما كتلاحظوا جميع لي مونطون اللي عندنا هنا تكتب قدامهم لو سامبول مونيتير ام ا دي اللي هو لو ديغام ماروكان. chercher le total et la moyenne des ventes اللي هي خدمنا سبقنا هي السؤال الأول. afficher d'une couleur différente la vente annuelle, maximale et minimale. Plutôt, c'est pas la vente annuelle, c'est la vente trimestrielle. Donc بغينا في هذا لو توتال ديال التريمستر بغينا نعرفوا فين هو اولا فين هما لي فونت ماكسيمال وفين هما لي فونت مينيمال ويبانوا لينا اوتوماتيكمون دون كولور ديفيرونت. باغ اكزومبل لي فونت ماكسيمال يبانوا لنا بالاحمر ولي فونت مينيمال يبانوا لنا بالصفر. دونك كيفاش غادي نديروها اوتوماتيكمون بلا ما نلونوها حنا بايدينا؟ كنديروها بالطريقه التاليه. دونك on sélectionne les données اللي بغينا نطبقوا عليهم هاد الشرط هذا ديال الماكسيموم والمينيمال وكنمشيو mise en forme conditionnelle وكنعزلو autre règle. كنجيو هنايا appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contient. كنجيو appliquer une mise en forme uniquement aux cellules contenant la valeur actuelle. حنا ما بغيناش تكون supérieure à غنعزلو égal à. égal à quoi؟ au maximum. donc غنديرو est égal max كنحلو القوس le max ديالاش de quoi؟ le max de quoi؟ le max ديال هاد لي دوني ديال لي توتو تريمستريال. on sélectionne هاد لي توتو كنعاودو نسدو القوس ديالنا. من بعد ما كنطبقو هاد الشرط هذا يعني كنقولو الاكسل طبق لينا الشرط ديال الماكسيموم على هاد لي دوني كنعزلو الفورما. بغينا حنا اللون الاحمر في رومبليساج كنعزلو اللون الاحمر كنديرو اوكي اي اوكي. دونك الا لاحظتوا لو ماكسيموم دي فونت اللي عندنا هنايا بالنسبه لي 4 فوندور هو 3,50,600 وبالضبط كيف ما لاحظتوا راه داروا لينا بالاحمر. دونك اوتوماتيكمون اكسل تمكن انه يميز لي فونت ماكسيمال ويعملهم باللون الاحمر. دونك بنفس الطريقه غنسيليكسيونو لي دوني وغنديرو لا فونت مينيمال
mise en forme conditionnelle, autre règle, égale à, au lieu باش ندير max, غندير min est égal, min, le minimum de quoi? ديال les ventes. Donc je choisis le total des ventes ديالي. سمحوا لي le min خصنا نديرو la parenthèse ديال هاد لي طوطو هادو وكنسد القوس ديالي وكنعمل اونطري نعاودو la formule. Donc mise en forme conditionnelle, autre règle est égale au minimum. نحل القوس ديالنا لو مينيموم دو كوا ديال هاد لي دوني كنسد القوس ديالي وكنعزل لا فورما لو فورما اللي بغيت. قلنا اصفر بالنسبه للمينيموم. اوكي دونك الا لاحظتوا اكسل تمكن انه يعمل لنا باللون الاصفر لي فونت مينيمال وباللون الاحمر لي فونت ماكسيمال. ندوزو للتقنيه المواليه وهي حساب المنحة لا بريم. لحساب هذه المنحة عندنا شرط. Donc la prime est calculée sur la moyenne annuelle des ventes comme suit. 5% si la moyenne des ventes est supérieure à 850 000 dirhams. Sinon la prime est nulle. نشرحو باللغة العربية. Donc إذا كان la moyenne des ventes أكبر من 850 ألف درهم، دونك هاد البائع هذا غادي يحصل على 5% من المجموع ديال المبيعات اللي باع كمنحة. دونك المنحة ديال كل بائع اللي فات أو تعدى 850 ألف درهم غتكون هي 5% من مجموع المبيعات اللي حقق. دونك هنا عندنا شرط سي. دونك ملي كيكون عندنا شرط كنستعملو لا فورمول سي. كيفاش كنستعملوها؟ دونك دو لا ميم فاصون كنجيو المكان اللي بغينا نحسبو فيه لا بريم كنعملو لو سين تساوي وكنطبقو لا فورمول سي. دونك كتبان عندنا لا فورمول سي. دوبل كليك. سي لو تيست لوجيك. سي كوا؟ شنو قالوا لنا هما؟ سي لا موين دي فونت اي سوبيريور ا 850 000 درهم. دونك داكشي اللي قالوا لنا غادي نحاولوا نفسو نكتبوه. سي لا موين دي فونت. فين هي لا موين دي فونت؟ هادي. دونك جو كليك ايسي. مالها؟ سوبيريور ا 850 000 درهم. دونك كنعمل لو سين سوبيريور كنكتب 850 000 درهم. دونك انا كتبت دابا لو تيست لوجيك. الا لاحظتوا هنا عندنا بوين فيرغول باش ندوز لا بارتي الثانيه من لا فورمول كنعمل بوين فيرغول. فالور سي فري. دونك الا تحققت ليا هاد لا فالور سي فري تحقق ليا هاد الشرط. الا كانت لا بريم لا موين دي فونت اي سوبيريور ا 850 000 درهم شنو غادي يصرى؟ قلنا بان الا تعدات المبيعات 850 000 درهم كل بائع غادي يحصل على 5% من مجموع المبيعات ديالو. دونك سي سي فري دونك غياخد 5% من المبيعات، يعني المبيعات فوا 5%. بوين فيرغول باش ندوز لا فالور سي سي فو. دونك سي سي فو الا ما تبعداتش لينا لا موين دي فونت 850 000 درهم. دونك كيف ما قالوا لنا هنا لا بريم اي نول. دونك صفر غادي ياخد صفر وكنسد القوس ديالي. وبهذا غادي يكون هاد الشخص الاول شحال متوسط المبيعات ديالو؟ 996 ألف درهم. دونك نتحققوا واش هي اكبر من 850 ألف درهم؟ بالطبع هي اكبر. دونك لا بريم ديالو هي 5% من هاد المجموع اللي حقق. وكنسخ لا فورمول على الباقي. دونك الا لاحظتوا بالنسبه لجواد ورشيد
ما تحصلوا على أي منحة. علاش؟ لأن متوسط المبيعات ديالهم أصغر من 850 ألف درهم. ندوزو للسؤال الموالي وكيتعلق بواحد لا فورميل مهمة جدا، وهي لا فورميل لا فورميل recherche V. Donc, remplir automatiquement par la formule recherche V la feuille de récap. هادي نشرحو بعدا شنو هي لا فورميل recherche V. لا فورميل recherche V كتمكننا أننا de renvoyer les données d'une cellule en fonction des données d'une autre cellule. Par exemple, شنو كنبحثو عليه هنايا؟ اللي مطلوب منا هو أننا lorsqu'on entre le numéro de la matricule ici, la prime doit s'afficher ici. Donc بغينا une fois نكتبو رقم الماتريكول ici، خاص لا بريم تبان لينا هنا ديال الشخص اللي هنايا. دونك بلا ما كنحتاجو نرجعو للطابلو. دونك تخيلوا معايا ان الطابلو فيه دي سونتين ديال لي فوندور. دونك ما يمكنش لي انني نرجع لان واحد الطابلو فيه مئات ديال البائعين ونبدا نقلب كل فوندور شحال لا بريم ديالو. دونك داكشي علاش كنستعملو هاد لا فورميل ريشيرش في باش كتسهل علينا. دونك من بين المزايا ديالها انني كندخل واحد المعلومه وكتبان ليا واحد المعلومه اخرى اللي عندها علاقه بهاد المعلومه هادي. دونك هنا مطلوب منا اننا اون فوا ندخلو رقم لا ماتريكول خص يبان لينا شحال هي المنحه ديال البائع اللي عنده داك لا ماتريكول. دونك باش كنستعملوها بلا فورميل ريشيرش في. دونك كنجيو للمكان اللي بغينا تبان لينا فيه النتيجه ولا تافيش عندنا لو ريزولطا، وكنعملو لا فورميل ريشيرش في. كنمشيو فورمول انسيري اون فونكسيون، كنعزلو هنايا تو، كنمشيو ل نكليكيو على لتر ار كنقلبو فين هي ريشيرش في. ها هي، كنعمل اوكي. دونك لا فالور ريشيرشي، اشنا هي لا فالور اللي انطلاقا منها غادي يمكن ليا نعرف المنحه. دونك كل بائع هنايا شنو هي الحاجه اللي كتميزو عنده هو ما يمكنش تكون عند شخص اخر، وهي لا ماتريكول. دونك يمكن يكون الاسماء متشابهه، هذا سميتو رشيد، هذا سميتو رشيد، هذا سميتو محمد، هذا سميتو محمد، ولكن بالنسبه للماتريكول ما يمكنش يتعاود ما بين بائع واخر. كذلك بحال لو نيميرو دو لا سيين ديال لا كارت ناسيونال، يمكن الاسماء تشابه ولكن ما يمكنش جوج الناس تلقى عندهم نفس النيميرو ديال البطاقه الوطنيه. دونك لا فالور ريشيرشي خصها تكون اون كلي بريمير، ما يمكنش تعاود. دونك لا فالور ريشيرشي جو شيرش لا فالور هنا، هذه هي لا فالور ريشيرشي. هنا فين غنكتب ماتريكول. لا طابل ماتريس يعني هي المكان اللي غنقلب فيه على المعلومات. فين كاينين هنا المعلومات ديال لا بريم وديال الماتريكول اكسيتيرا؟ كاينين في هذا الطابلو هذا اللي شفنا المره الاولى. دونك كنمشيو للطابلو ديالنا اي اون لو سيليكسيون. متفقين؟ كنجيو دابا نيميرو اندكس كولون. حنا كنبحثوا على اش؟ على لا بريم. ولا بريم فين عندنا؟ في اين كولون؟ عندنا في هاد لا كولون هادي. وشحال الترتيب ديال هاد لا كولون هذا من البدايه هنايا؟ دونك عندنا لا كولون ا هي واحد، لا كولون بي هي جوج، لا كولون سي 3 4 5 6 7 8. دونك لا بريم جات في لا كولون نيميرو 8 هنا. دونك هنا كنكتبو رقم 8. وبالنسبه لا فالور بروش كنكتبو فو باش كيعطينا لا فالور اكزاكت ماشي ابروكسيماتيف، وكنعمل اوكي. دونك نجربو نكتبو ماتريكول من بين لي ماتريكول اللي عندنا ديال لي فوندور. نرجعو نشوفو شنو هما لي ماتريكول عندنا من 1234 ل 1237. دونك نعملو 1234 اونطري. دونك اوتوماتيكمون بانت عندي لا بريم 149500 اللي هي بالضبط لا بريم اللي عند لو فوندور قادر. نعملو
1235 عطاني 0 باسكو لو فوندور نيميرو 2 ما كانش عنده لا بريم 1236 0 واخر واحد 1237 عندنا لا بريم ديالو هي 152530 وبالضبط هي اللي عندنا هنايا. دونك هادو مجموعة ديال الحيل والتقنيات اللي كنستعملوهم في الاكسل واللي كيمكنونا من اننا نكونوا متفوقين في المجال العملي ديالنا. واهم فورمول انا كنعتبرها كنستعملها بزاف في الاكسل هي لا فورمول سي الى فورمول ريشيرش في. وبهذا اعزائي المشاهدين غادي نكونوا انهينا الحصه ديال اليوم. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ميرسي بوكو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.